هلا والله شباب، طبعا اليوم رجعنا مقطع جديد. بعض الاشخاص سألوني شلون نجمع مثلا بالساعة 10 K نقطة او اكثر حسب. فاكو من عندهم يقول كل 10 دقائق مثلا اجمع 200، 300، 400 نقطة بحساب واحد وانحظر. فيريد بال10 دقائق او ربع ساعة يجمع له 1000 نقطة او 2000 نقطة او 3000 حسب. فاليوم جايكم طريقة سهلة. هن هذا البرنامج وهذا انستا نعرف احنا. طبعا منزلكم رابط شلون تشتغلون عليه وشلون تسوون حسابات وهمية بدون حظر، راح احطهن بصندوق الوصف. فعندنا متعدد متوازي، تدخل على المتجر، تكتب متعدد الموازي، طلع لك اول واحد هذا 2020 مكتوب على اللي فوق، تعطيه تنزيل. تمام. هذا وقف، خل اسوي مسح بيانات مال التطبيق، استخدام سعة تخزين، مسح البيانات، او نرجع من البداية اشوفكم شلون نشتغل عليه. وعندنا اما انستا app فتنزيله من my kit. طبعا روابط كلهن من السوق بلا راح اعوفهن، والروابط هم اعوفهن بالتليجرام على شكل PDF ات. انستا app هذا يعتبر برنامج تعطيه تنزيل فينزل اعتيادي من السوق الايراني. فالبعض يسألون هسه شلون هاي الطريقة. الطريقة كلش سهلة. ورا ما نزلنا ذني البرنامجين، هسه ذني بعد ما نحتاجهن، عندنا شغل كله بذني. راح افككم الرابط مال الفيديو شلون نشتغل على انستا، سجل فيديو حسابهم، شلون نجمع النقاط، افضل طريقة تجميع النقاط، حط الرابط. عندنا المتعدد هذا ندخل عليه، فهذا يقول لنا اول شيء اضافة نسخة، فنعطيه من هنا نصعد. عندنا هذا الانستا app، نعطيه انشاء نسخة، راح يطلع لنا اعلان، فكلش عادي، نعطيه تخطي الاعلان عمود يفتح لنا نسخة. تمام. انت على كل نسخة تنسخها، مثلا انت بال10 دقائق تجمع 300 نقطة، عندك هاي نسخة، نضيف نسخة ثانية من نفس البرنامج، ها صارت نسختين. فتاع كل نسخة تضيفها يطلع لك اعلان، فالاعلان ان شاء الله مو صعب، كله 5 ثواني. صارت عندنا نسختين، النسختين تقدر تجمع بهم بال10 دقائق بنفس الوقت 600 نقطة. نضيف ثالثة. فنفس الحالة ويصير عندك تقريبا 900 نقطة بال10 دقائق. اما اللي يسألون شلون ندخل على البرنامج، شلون نسوي، فمن تدخل على هاي نعطيه موافق سماح، تنتظر بس يفتح لك النسخة. فهاي اول نسخة انفتحت عندنا. نسوي لها على التجميع التلقائي مثل ما علمتكم ذاك الفيديو. فمن تفتح هاي النسخة، 6 ثواني خل تفتح. فالنسخة ورا ما تفتحها وتسجل بيها سوي لها تجميع تلقائي auto. فنرجع على الاستنساخ، نفتح نسخة ثانية، مثلا نعطيه تقييم، نوخر، ذهب، نرجع لورا، تفتح نسخة ثانية هماتين، وهذا يجمع بالتجميع التلقائي اعتيادي. هاي النسخة الثانية ننتظرها لما تفتح كذلك، وظل تفتح هيك نسخ وتجمع بين تجميع تلقائي. تمام. وبعض الاشخاص يقول لك ان شاء الله تجمع ما اريد، اللي يحب يتواصل وياي، هذا حساب مال انستغرام، ابيع له نقاط او يريد يشتري رشق باسعار زينه، انا سعري ال5 K ب5 دولار، موجودين بالخدمه. طبعا لا تنسى like واشتراك و share جماعتك خلي يستفادون.